ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هعمل معاكم شعري كيرلي بالفليكسي رودز او الرولات بتاعه الكيرلي دي. طبعا انا كنت غاسله شعري بالشامبو حمام الكريم بتوع ريتاليا ونشفت بالفوطه المايكرو فايبر. يلا بينا بقى اقول لكم هنبدا ازاي. اول حاجه هنحتاجها بخاخه فيها ميه، تاني حاجه فرشه، تالت حاجه الرولات، رابع حاجه الليف ان كونديشنر طبعا بتاع ريتاليا. يلا بينا بقى. اول حاجه قسمت شعري كده، طبعا شعري كان نشف لان انا كنت مغطياه بالفوطه المايكرو فايبر. هبتدي ان انا اقسم شعري نصين اول حاجه، وكل نص ابتدي اقسمه خصلات علشان خاطر اعرف اخده والفه على الرول. انا بعمل ايه؟ شعرك لازم يبقى مبلول متغرق ميه، فعلشان كده باخد خصله خصله وابتدي ان بالبخاخه ابتدي ان انا اغرقها خالص، وبعد كده اخد شويه من الليف ان على ايديا وبصوابعي كده ادخل الليف ان ما بين كل الخصله، وبعد كده ابتدي ان انا بالفرشه اطلع الشعر لبره عشان يعمل فوليوم. انا بعمل بقى ازاي الرول؟ ببتدي ان انا اخد من تحت والف عليها الطرف بتاع الخصله وادخلها بعد كده في بقيه الشعر عشان خاطر الطرف يبقى برضو واخد الشكل الكيرلي وما يفكش، وبعد كده اتنيها على تحت زي ما انتوا شايفين كده. تمام، ببتدي ان انا اعمل كده في كل الجنب خصله خصله. الميزه بقى في الطريقه بتاعه الفليكسي رودز او الرولات دي ان هي بتعمل فوليوم، بتعمل حجم للشعر اكتر من الطريقه التانية اللي هي السوبر كويلينج او الطريقه دي. فانا حبيت ان انا اجربها واشوف هل هي زي الطريقه اللي انا بعملها ولا هتكون افضل. برضو نفس الكلام ببتدي ان انا اكرره على كل الخصلات زي ما انتوا شايفين. اهم حاجه بقى الطرف ده يعني ان انا ادخله في الشعر علشان خاطر ما يفكش وما يبقاش طالع من الشعر. بس اكتر حاجه ما بحبهاش في الطريقه دي ان هي بتأثر الشعر قوي لان هي بتخليه مزجزج قوي. بس انا قلت يمكن ده بيحصل مع الرولات التانية الارفع من دي. انا اول مرة اجرب اللي هي الحجم الكبير ده، دايما كنت بعمله بالرولات اللي هي الارفع، فكانت دي حاجة بتضايقني فيها، فقلت اما اجربه بقى بالحجم ده واشوف ايه الاخبار. كمان الطريقة دي ما ينفعش تفكي الشعر خالص قبل ما يكون نشف تماما، لان لو فكتيه وهو مبلول الشكل ما بيكونش خلاص، ما بقاش ديفايند خالص. لكن هو الميزة في الطريقة دي زي ما قلت لكم بتعمل فوليوم، والحاجة التانية انه بتخلي الشعر ديفايند لوقت اطول من الطرق التانية. خلصت الجنب الاولاني وابتديت اقسم الجنب التاني برضو علشان خاطر هعمله بنفس الطريقة، نفس الكلام السبراي بتاع المية، وبرضو باخد حبة من الليف ان. بصوا انا خدت الجنب اللي كان التاني ده اخدته على بره الاتجاه ده، فبعمل الاتجاه العكس في الجنب التاني بحيث ان يبقى شكلها بتدي شكل حلو قوي، ان الجنبين جايين لبره كده بتبقى شكلها حلو. برضو نفس الكلام ببتدي ان انا برضو الف كده وبعد كده اتني الرول لتحت علشان خاطر تمسك. الرول دي بيبقى فيها جوه حاجة كده عاملة زي السلك علشان خاطر تقدري ان انتي تتنيها في الاتجاه اللي انتي عاوزاه. بكمل برضو بقية الجنب كله. طبعا انتي تقدري تتحكمي في التقسيمة بتاعت شعرك، عايزاه مزجزج قوي، عايزاه نص نص، حجم الخصلة اللي انتي عايزة تلفيها على الرول عاملة ازاي، كل ده انتي تقدري تتحكمي فيه. انا بحب الكيرلي يبقى واسع مش ضيق، فعلشان كده انا بعمل خصلة كبيرة. لو انت عايزة خصل مزجزجة اكتر تقدري ان انت تستخدمي الحجم الاصغر وتعمليه على خصل اصغر، فيطلع لك يعني ديفايند اكتر ويطلع لك كمان مزجزج اكتر يعني. دي كانت الخصلة الاخرانية. انا بلم الخصلة بتاعت القصة لان انا القصة بتاعتي طويلة مع بقية الشعر، فكده خلاص تمام. وهسيبهم بقى لغاية طبعا ما الشعر ينشف. طبعا انا هنا كنت قاعده بفكر انا هنام بيهم ازاي، مش عارفه، بس قلت يلا. وكده ده كان تاني يوم الصبح لما ابتديت ان انا افكها. شكلها كان لطيف، بس هي ما كانتش نشفت قوي الحقيقه يعني للاسف، يعني من بالليل للصبح طبعا احنا في شتاء والشعر ما بينشفش بسهوله. فما كانتش نشفت قوي، بس هي كانت شكلها حلو. هوريكم دلوقتي هي بتتفك بسهولة جدا. بصوا عاملة ازاي، لان احنا لفينها كويس ومقسمين الشعر كويس،
كانت بتتفك معايا بسهولة جدا جدا، ما خدتش دقيقة يعني وانا بفك الشعر. فدي حاجة برضو من المميزات اللي فيها. وده شكلها بعد ما اتفكت زي ما انتوا شايفين كده. الحتة اللي قدام دي ما كانتش عجباني قوي، اللي في الجنب ايوه اللي الناحية دي ده. بس بعد كده بقى بتبتدي تفكي الخصل وتظبطيها. ده شكلها بقى بعد ما انا فكيت الخصل ولبست. شكلها كان حلو، الجنب ده كان شكله لطيف، الجنب التاني ما كانش زي ما قلت لكم. ده الجنب ده كان حلو قوي، كان عاجبني، كان عامل فوليوم. الجنب التاني كانش لسه نشف قوي، بس فاينلي كان شكله لطيف.